application à la date du 31 mars N, Ahmed et Hassan, associés égalitaires. هنا قال لك associés égalitaires, c'est يعني كل واحد عنده 50% 50% de la Sarl Meubleur, décide de procéder à la liquidation de la société. Had capital composé de 1000 parts, la valeur nominale هنا 500 dirhams. Le bilan avant liquidation et après affectation du dernier résultat se présente ainsi. يعني هنا كان عندنا avant liquidation في البيلون au 31 mars N عندنا l'actif وعندنا الباسيف. عندنا droit au bail ولا fonds de commerce عندنا المونطون ديالو 30000. عندنا matériel et outillage le montant ديالهم 440000 dont في le montant ديال l'amortissement 60000. stock de produits finis 150000. le banque عندنا le compte عندنا le compte créditeur le montant ديالو 40000. le total ديال l'actif 660000. بالنسبه للباسيف عندنا الكابيتال سوسيال 500000. عندنا الريزيرف ليغال 40000. عندنا اوتر ريزيرف 70000. عندنا الفورنيسور 40000. total ديال الباسيف 660000. Durant le mois d'avril N, le matériel est vendu pour 400 000, les stocks pour 100 000 et le droit au bail ainsi que le fonds d'industrie pour 200 000, paiement par chèque. Seule la cession des stocks est assujettie à la TVA au taux de 20%. Les fournisseurs sont réglés par chèque, ainsi que le trésor public en matière de TVA ou de l'IS. Le partage entre les associés intervient le 30 avril N. Travail à faire. Procéder à l'enregistrement des opérations de liquidation. Présenter le bilan avant partage. Comptabiliser les opérations de partage. أول حاجة بداو l'enregistrement des opérations de liquidation. حلا نديرو نحسبو أول حاجة نشوفو les éléments اللي غنديرو ليهم sortie session ديالهم, c'est-à-dire خاصنا نديرو لهم sortie ديال l'actif. عندنا جوج ديال les éléments, بعنا الفون de commerce وبعنا الماتيريال, c'est-à-dire هنايا عندنا جوج ديال les éléments. عندنا هادو خاصهم يكونوا c'est-à-dire sorti من l'actif, ما خاصهمش يبقاو يفيغيرو لينا في الكونت ديال l'actif. عندنا الفون de commerce, عندنا المونطون هو 30000. ها هو الفون de commerce, الكونت ديالو 2230, المونطون دايرين هنا 30000. بالنسبه للماتيريال اوتياج, الماتيريال اوتياج الكونت ديالو 2332, ولكن هنايا راه خاصنا ندوزو المونطون c'est-à-dire la valeur d'origine. la valeur d'origine هنا راه قالوا لنا واحد الريمارك, قالوا لنا هنايا راه الماتيريال اوتياج المونطون ديالو 440000 plus 60000 ديال l'amortissement. يعني la valeur d'origine ديالو هو 500000, c'est-à-dire هذاك الماتيريال اوتياج راه في النوبه الاولى شريناه, c'est-à-dire المونطون اللي داخل به في لاكتيف, المونطون ديال اسكري ديال هذا البيان, la valeur ولا le coût historique ديالو هو 500000 dirhams. هنايا c'est-à-dire غنشوفوا نحسبوا الفينا la valeur nette d'amortissement des immobilisations CD. اشنو عندنا هنايا جوج ديال لي زيليمون, عندنا 440000 ونزيدوا عليها 30000, هما لي زيليمون اللي غنبيعوا. غتعطينا 470000. هذا هو المونطون, c'est-à-dire هنايا لو ريست هو l'amortissement اللي دايرين هنا, دايرين دون l'amortissement ديال 60000. دونك هنايا عندنا غنديروا الكونت ديال l'amortissement, دونك كيكون
هو 28332. amortissement de matériel d'industrie les montants ديالو 60000. هنا اول حاجه كنديروا c'est-à-dire sortie ديال كان هاد لي زيليمون اللي غنديروا لهم السيسيون كنديروا لهم sortie ديال لاكتيف ديالهم باش ما يبقاوش يفيقيو لوين. رجعوا لي زيليمون قالوا لنا بان الماتيريال est vendu pour un montant ديال 400000. هذا الماتيريال اوتياج. وبالنسبه للفون دو كوميرس 200000. الا جمعنا 400000 مع 200000 غيعطينا المونطون ديال 600000. هنايا c'est-à-dire السيسيون برودوي دو سيسيون ديال الماتيريال اوتياج والفون دو كوميرس. المونطون ديالهم هو 400000 بلس 200000 غتعطينا 600000. غندوزوهم في الكونت اللي هو 751 وكتبقى واش 3 ولا سا ديبون على هنا واش انكوربوريل ولا كوربوريل ولا فينانسي. هنايا برودوي دو سيسيون دي زيليمون دو لاكتيف. هاد لي زيليمون اللي خرجناهم هنايا خرجناهم ما بقاوش كيبيعوا هنا درنا لهم السيسيون ديالهم المونطون ديالهم 600000. بيان سور البرودوي دو سيسيون كتكون الكونتر بارتي بيان سور يا اما كتكون بونك ولا كيكون par exemple session à crédit. Ça dépend là. هنا قالوا لنا c'est-à-dire le règlement راه غدار par chèque, paiement par chèque. Donc غيكون الكونت هو بنك. Donc سالينا درنا sorti c'est-à-dire les éléments le matériel et outillage ou le fonds de commerce خرجناهم ما غاديش يبقاو يفيغيريو لينا دوزنا ليهم برودوي دو سيسيون. دابا غندوزو قال لك لي ستوك. Les stocks sont vendus pour un montant de 100 000 et le droit pour un montant de 100 000 وهذا 100 000 راه assujetti le TVA. Le taux ديالها هي 20%. Donc هنا ندوزو c'est-à-dire la session ديال stock غيكون عندنا الكونت ديال 61 71 21 produits vente de produits finis, le montant dialogue 100 000, c'est-à-dire hors taxe. Ou بالنسبة le TVA هو 20% اللي غتكون في الكونت ديال 44.55. Bien sûr هنايا c'est-à-dire le vente دار حتى هو par chèque. حتى هو c'est-à-dire كاع les ventes par chèque, c'est-à-dire le contrepartie غتكون par banque. هنا c'est-à-dire تا الستوك درنا ليه سيسيون كان المونطون ديالو هو 150000 حنا بعناه ب 120000 دونك 100000 اور تاكس و 20000 ديال تي هنا غنديرو c'est-à-dire l'annulation ديال الستوك. هنا كان عندنا المونطون ديال الستوك دو برودوي فيني عندنا 150000 c'est-à-dire كان عندنا في لاكتيف دونك خاصنا نحيدو ما يبقاش يبان. دونك هنايا كنسولديو هاد لو كونت ديالو هي 315 ستوك دو برودوي فيني مونطون ديالو 150000 حيت كان في لاكتيف دابا غنانوليو باش ما يبقاوش. بيان سور الكونت ليكريتور هنا الكونتر بارتي غيكون هو 71 30 فارياسيون دو ستوك c'est-à-dire ها حنا حتى هنايا ما غاديش يبقى يبان لينا هذا الستوك ما غاديش يبقى لينا في لاكتيف بحال حتى هو كنديروا ليه السورتي ديالو كنديروا ليه لانولاسيون ما دونك ما غاديش يبقى لي يبان لينا. بالنسبه للفورنيسور لي فورنيسور سون ريغلي بار شيك. دونك الفورنيسور شحال كان كيسال هاد لا سوسيتي كيسالها 50000 دونك خاصنا نانوليو الكونت ديال c'est-à-dire le règlement 44 11 fournisseurs 50000 contrepartie le règlement غدار par banque 51 41 donc حتى هذا الكونت ما غاديش يبقى لينا هذاك الكونت ديال 44 ما غاديش يبقى يفيغوري لينا في الباسيف. هنايا رجعوا هنايا فاش درنا لوبيراسيون ديال الفونت ديال ستوك دونك قلنا بان عندنا التي في 20%. هنا التي في فاكتوري خاصنا نخلصوا التي في ليكيداسيون ديال التي في. هنا
كانت عندنا الكونت ديال 44 كان عندنا في الكريدي دونك غيولي عندنا هنا في الديبي هنا المونطون ديال تي في 44 55 ايتا تي في فاكتوري المونطون 20000 فاش غنبغيو نديروا ليه الليكيداسيون غيولي الكونت ديال 44 56 اللي هو ايتا تي في دو و بيان سور هذا الكونت حتى هو غانانيوليو الكونت 44 56 غنسولديوه بالبنك c'est-à-dire liquidation ديال تي في دابا وصلنا خاصنا نسولديو الكونت ديال سي بي سي الكونت ديال سي بي سي غانانيوليو c'est-à-dire غنسولديو لي برودوي مع لي شارج الكونت خاصو يولي عندنا زيرو غنشوفوا لي برودوي اللي دارت هاد لا سوسيتي اول حاجه عندنا بعت البرودوي دو سيسيون ديال الماتيريال اوتياج وديال الفون دو كوميرس باعتهم بالمونطون ديال 600000 بعت ستوك اللي كان عندها لي برودوي فيني 100000 هادو هما لي برودوي عندنا 700 عندنا 600 بلس 100 هي 700 هادو كانوا عندنا كما كتلاحظوا كانوا عندنا هاد لي زوبيراسيون كانوا عندنا في الكريدي دابا خاصنا انيوليهم خاصو يوليو عندنا في الديبي ها هما المونطون هادو هما جوج ديال لي زيليمون لي برودوي دو سيسيون اللي داروا دابا غندوزو نانيوليو لي شارج اللي عندنا اول حاجه عندنا لا فالور نيت دامورتيسمون المونطون ديالها 470000 كان عندنا في الديبي دونك هنا غيولي عندنا في لي كريدي انويلي كان عندنا لو كونت ديال باش الينينا لي ستوك ديال البرودوي فيني كان عندنا 71 32 فارياسيون دو ستوك هنا الا لاحظتوا عندنا في الديبي دونك غيولي عندنا في الكريدي باش نسولديو الكونت ديال سي بي سي ها هي المونطون هنايا كاين c'est-à-dire هنا لي برودوي كبر من لي شارج لي برودوي كبر من لي شارج عندنا 100000 بلس 600000 غتعطينا 700000 الا نقصنا منها الفينا اللي هي 470000 ونقصوا منها 150000 ديال ستوك دونك غتبقى لينا هنايا غتبقى لينا الريزولطا c'est-à-dire لي برودوي فاش هنايا كيبقى لينا الريزولطا ديال سي بي سي كيبقى لينا لو ريست هو 80000 كندوزوه بالكونت ديال ريزولطا افون امبو c'est-à-dire فاش كنبغيو نسولديو لي برودوي مع لي شارج دونك هنا عندنا لي برودوي كبر من لي شارج غيبقى عندنا واحد الريزولطا هاد الريزولطا كتسمى افون امبو الكونت ديالها 8600 بيان سور هاد الريزولطا افون امبو خاصنا نحسبوا لامبو ديالها وعاد نديتيرمينيو الريزولطا ابري امبو هنايا في هاد لو كا هنايا حاسبين بلوطو القديم ديال 35% دونك هنا 80000 fois 0.35 غتعطينا 28000 يعني هذا الريزولطا خاصها تخلص عليها لا سوسيتي خاصها تخلص عليها 35% 35% هي اللي كندوزو في الكونت اللي كاملكم عارفينو الكونت ديال 6701 impôt sur le résultat هنا حيت عندنا ليس لو مونطون 28000 والكونتر بارتي كيكون عندنا لو كونت ديال 44 53 اللي هو ايتا impôt sur le résultat بيان سور هذا الكونت ما خاصوش يبقى لينا الكونت ديال سي اون ديت vis-à-vis de l'état دونك خاصنا نسولديو هنا 44 53 خاصو هنا كان عندنا في الكريدي هنا الديبي كونتر بارتي c'est-à-dire غيكون عندنا 28000 c'est-à-dire le règlement ديال l'IS نرجعوا للريزولطا افون امبو c'est-à-dire résultat avant impôt عندنا 80000 وإلا نقصنا منها لامبو اللي خلصنا l'IS دونك غيبقى لينا
le résultat net après impôt. غيبقى لنا le résultat net après impôt. Donc le compte هنايا le résultat avant impôt كدوز في الكونت ديال 8600 le montant 80 000. Bien sûr هنايا l'IS خلصنا الكونت ديالو 6701 غيكون عندنا في الكريدي. هنا عندنا الديبي، هنا عندنا الكريدي. هنايا عندنا الكريدي، هنا عندنا الديبي. بحال كان انيلو لي زيكريتور. بيان سور هنا غيبقى لينا الكونت ديال 8800 اللي هو الريزولتا نت ابري امبو. هنايا حتى هاد الكونت اللي عندنا سيتادير الريزولتا نت ابري امبو خاصنا نسولديوها. كنسولديوها هنا عندنا 52000 سيتادير داك لو ريست 52000 هي 80000 نقصوا منها ليس كيبقى لينا لو نت ابري امبو. سيتادير هنايا خاصنا نسولديو ال 88. هنا عندنا في الكريدي، هنا عندنا في الديبي. بيان سور هنا الكونت اللي غيبقى لينا هو الكونت ديال الريزولتا نت ديال ليكزارسيس اللي هو لو 1191. هنايا دوزنا كاع لي زيكريتور اللي كاينين، سيتادير سورتي حسبنا الفينا ودرنا سورتي ديال لي زيليمون لي فلاكتيف، خرجنا درنا سيسيون ديال لاكتيف ايموبيلي ديال الماتيريال اوتياج، درنا سيسيون ديال الفونت كوميرس، بعنا ستوك، خلصنا TVA، خلصنا لياس، سولدينا لي كونت ديال سي بي سي ديال لي برودوي ديال لي شارج، حسبنا الريزولتا افون امبو، حسبنا لياس، حسبنا الريزولتا ابري امبو. دونك دابا خاصنا ندوزو الدوزيام كيسيون اللي هي نشوفو البيلان ابري liquidation. هي présenter le bilan avant partage ولا اللي غنديرو ليه liquidation. دونك هنايا راه تقريبا راه حين كاع لي كونت سولدا اللي كان دايز في الديبي تانويلا في الكريدي، واللي كان دايز في الكريدي تانويلا في الديبي. دونك لي كونت لا بلوبار تانويلا. شنو اللي بقاو عندنا؟ بقى لينا الكونت ديال 51 ديال البنك، كاين لي كونت اللي كاين الديبي وكاين الكريدي. غنشوفوا شنو هما لي زيليمون اللي دايزين في الديبي وشنو هما لي زيليمون اللي دايزين في الكريدي. اول حاجه الكونت ديال 51 اول حاجه عندنا 40000 منين خديناها 40000 هما راه بادين لينا لينونسي. راه قال لك في الكونت ديال البنك راه ديجا كانت عندنا 40000 كانت عندنا في تريزوري اكتيف. دونك هي الاولى باش غنبداو. دونك كان عندنا واحد لو صود اللي هو كريديتور 40000. غنزيدو عليه 600000 هو المونطون باش بعنا الفوند كوميرس وبعنا الماتيريال اوتياج. واحد بعناه ب 400000 وواحد بعناه ب 200000. هما التوتال ديالهم هو 600000. وعندنا 120000 هي بشحال بعنا الستوك. عندنا 120000. هنا كنشوفوا لي زيليمون كامل ملي دايزين عندنا. كانت عندنا بادي 40000 زدنا عليها 600000 غنزيدوا عليها 120000. سيتادير كاع لي زيليمون اللي كاينين في الديبي، كاع لي زيليمون اللي كاينين في الديبي هادو هما لي ثلاثه لي زيليمون. عندنا 40000 وعندنا 600000 اللي هي 400000 بلس 200000 وعندنا 120000 ديال ستوك. المونطون اللي غنجمعو غيعطينا 760000. غنشوفوا شنو كاين في الكريدي. الكريدي كاينين عندنا 3 زوبيراسيون. اول حاجه عندنا باش خلصنا الفورنيسور عندنا 50000. ثاني حاجه عندنا باش خلصنا التيفيا 20000. ولا تروازيام دي شوز هي باش خلصنا الياس. هادي هما لي زيليمون اللي غيكونوا عندنا في الكريدي. عندنا 50000 باش خلصنا الفورنيسور، عندنا باش خلصنا التيفيا،
عندنا باش خلصنا ليس. دونك هادو هما لي زيليمون اللي عندنا. هنايا عندنا سولد ديبيتور وهنا سولد كريديتور عندنا 98000. دونك غيبقى عندنا سولد كريديتور اللي هو 672000. هنا ندوزو نديرو ليطابليسمون ديال البيلون افون بارطاج. كما قلنا هنايا سيتادير لي زيليمون كان عندنا في النوبه الاولى كان عندنا الفوند كوميرس بعدناه ما غاديش يبقى يبان لينا. كانوا عندنا الماتيريال اوتياج بعناه ما يبقاش عندنا. كان عندنا ستوك بعناه ما بقاش عندنا. ولكن هنا كان عندنا الكونت ديال لا بونك كان عندنا 40000 زدنا عليه 600000 زدنا عليه 120000. هادو هو المونطون اللي غيبقى عندنا سيتادير بعنا داك الماتيريال ودخلنا فلوسو في الكونت. هذا هما لي الكونت اللي يبقى الوحيد هو الكونت ديال التريزوري. هنا التريزوري اكتيف. بالنسبه للباسيف شنو عندنا كان عندنا الكابيتال. دونك غيبقى هو هاد لوكا. عندنا الكابيتال عندنا 50000 ما غاديش مازال ما قسناش. عندنا الريزيرف عندنا 40000. عندنا لي زوتر ريزيرف 70000. الفورنيسور هو اللي ما غاديش يبقى لينا حيت خلصناه. الفورنيسور درنا ليه الريغلومون هو خلصناه. دونك ما غاديش يبقى يبان لينا. دونك غيبقاو لي يبان لينا هاد الكونت الاولاني الكونت الثاني الكونت الثالث. الكونت الثالث هو الريزولتا هو اللي حسبنا فاش قلنا خاصنا انوليو ما غاديش يبقى لينا السي بي سي. خاصنا نخويو سيتادير خاصنا نسولديو لي برودوي مع لي شارج ولا ديفيرونس بيناتهم. قلنا لي برودوي كبر من لي شارج دونك غيبقى عندنا الريزولتا اللي هي صوت غيكون عندنا بوزيتيف. هنا سيتادير 50000 هو المونطون اللي بقى لينا من سيتادير ريزولتا ابري امبو. هنا لي زاليمون اللي جمعناهم يعطينا 662000. بيان سور هنايا دي بي راه هو الكريدي سيتادير توجور نفيريفيو بان في البيلون لاكتيف كيساوي الباسيف. دابا غندوزو troisième question comptabiliser les opérations de partage. C'est-à-dire هذاك لي زيليمون اللي بقاو لينا في لاكتيف والباسيف خاصنا نسولديوهم ما يبقاوش كاع كيبانوا لنا كاريمون. خاصو في الاخر خاصنا نلقاو في لي بيلون c'est-à-dire يولي الكونت ديال لاكتيف زيرو وديال الباسيف زيرو. هنايا اخر حاجه كتبقى لينا لي كابيتو c'est-à-dire لي كونت ديال الباسيف. الكونت ديال الباسيف شنو عندنا الكابيتال سوسيال غندوزوه 1111 مونطون 50000 باش نسولديو. هنا سو سون دي زيليمون هادو في الباسيف c'est-à-dire كيدوزو في الكريدي. هنا غايوليو كيدوزو بالديبي باش نانيليوهم ما يبقاوش يبانوا لنا كاع في الباسيف. هنايا عندنا بدينا بالكابيتال سوسيال. هنايا ندوزو الريزيرف ليغال 1140 المونطون ديالها 40000. هنا عندنا الريزيرف اوتر ريزيرف 1150 اللي هي 70000. وبالنسبه للكونت ديال الريزولتا راه هو 1191 حتى هو غنسولديو. سيتادير هاد لي زيليمون كاملهم اللي كاينين في الباسيف ما غاديش يبقاو سيتادير ما غاديش يبقاو يبانوا لنا في الباسيف. هنا الكونتر بارتي سيتادير هاد المونطون قلنا بان راه في هاد لا سوسيتي كاينين عندنا جوج ديال لي زاكسيونير وكل اكسيونير عنده لا مواتي 50% 50%. دونك هاد التوتال اللي غيبقى لينا سيتادير الكابيتال سيتادير لي كابيتال بروب غنقسموه على جوج كل واحد غيدي 50% فوا 0.5 كل واحد. دونك هذا هو المونطون. دونك هاد المونطون اللي غيبقى لينا هنا كل واحد غيدي لا مواتي. هنا غنديروا الكونت ديالهم سيتادير هنا 44 6301 هو لاسوسي احمد المونطون هو 331000. وبالنسبه لو دوزيام هو 44 63 02 اللي هو اسوسي حسن اللي هو 331000. هنا خاصنا نديروا نانيليو هاد لي كونت
ce sont les comptes de dette, c'est-à-dire خاصنا نحيدوهم. هنا بحال هاد لا سوسيتي سالنا هاد المونطون، هنا لا سوسيتي c'est-à-dire خاصنا نحيدو هاد لي زيكريتور. هنا كانوا عندنا دايزين هاد لي دو زيكريتور كانوا عندنا في الكريدي، هنا غيوليو عندنا في التي في غنسولديوهم. بيان سور كل اسوسي غنفيرسيو ليه لا بار ديالو في بار بون. c'est-à-dire هنايا c'est-à-dire درنا البارطاج ديال لي كابيتال بروبر، c'est-à-dire ما يبقاش عندنا هنا ليطابليسمون دي بيلون ابري بارطاج. هنا كما كتلاحظوا ما كيبقى عندنا كاع لي كونط هنايا راه تصولدينا سولدا. هنا هاد لي زيليمون كانوا ديال الكريدي، هنا دوزناهم في التي في، وهنا لا بونك ها هو كان عندنا هنايا c'est-à-dire في التي في هنا في الكريدي. دونك كاع لي كونط سولدا، هاد لي كونط مع هادو، دونك لي كونط ما بقى عندنا حتى شي كونط. دونك هنا في لي زيليمون ديال لاكتيف نيو ما عندنا والو، لي زيليمون ديال الباسيف نيو، توتال ديال لاكتيف زيرو، توتال ديال الباسيف زيرو.